Alors يا البنات، رجعت لكم فيديو قنبله، فيديو كسر الدنيا يا البنات. خدمت معاكم كريمة رائعة يا البنات، كريمة قنبلة راح تكون ان شاء الله صدقه عليا. جربوها يا البنات وما عليكم غير تخلوا لي رايكم في التعليقات. اللي جربتها نقول لها اعطيني رايك بصراحة من اول استعمال نودي ديريها. بالنسبة للامهات الحوامل اللي يعانوا من الكلف، بالنسبة للبنات اللي محروق وجههم من السمش عندهم اثار تاع حروق الشمس، بالنسبة اللي عندهم المسامات مفتوحة، اللي عندهم ترهلات في الجبهة، تحت الفم، تحت العينين، نقول لك ما عليك بهذه الوصفة وادعي لي. تابعوا معايا الفيديو. سلام حبوباتي، j'espère تكونوا bien حبوباتي. رجعت لكم فيديو رائع، فيديو قنبلة يا البنات. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعي لنهار اليوم. المهم حبوباتي، الفيديو تاعي يتكون من السحر اللي هو انا عندي السحر يا البنات. هذا واش نقول لكم لبان ذكر، لبان ذكر. هنا راني نقعته ليلة كاملة دي مدة 24 ساعة في الماء نتاع الورد. جبت الماء تاع الورد ودرت فيها حبيبات فقط، 4 إلى 5 حبيبات نتاع لبان الذكر، ديريهم في الماء الورد. أنا مش راح نقول لك كثري، روحي اشري غير قيس 5000 من عند العطار وديريها غير بحبيبات، غير 4 ولا 5، ديريها في الماء تاع الورد كما راكم شفتوني هنايا راني منكعته. درته مدة 24 ساعة، خليته حتى تطلق مليح مليح وترخف كامل وطلق اللون الابيض نتاعو، ورحت ميكسيتو بال bras. اللي ما عندكش ال bras حبيبتي نقدري نقولك صفيه برك، من الاحسن صفيه، قلعي له الحبيبات وخليه غير الماء نتاعو، خاطرك شو الحبيبات شغل يتميكساو. واللي ما عندهاش ال mixeur نقولها غير صفيه وخذي داك الماء نتاعو. مما تشوفوا هنايا راني مخليته ليلة كاملة، شوفوا طلق الماء البيوضيه نتاعو. انا رايحة نديرها في الطاس ورايحه نميكسيه ونعاود نرجع لكم باش نعطيكم النتيجة النهائية كي ميكسيتو كيفاش ولا القوام نتاعو. قلت لكم البنات اللي ما عندهمش mixeur يقدروا يستغناو على ال mixeur ويخدموه غير هكاك، غير يصفوه برك، غير يصفوه. انا بغيت شغل ناخذ اللب نتاعو. المهم هذه هي الفيديو. هنا البنات بعد ما ميكسيتو كيما راكم تشوفوا، شوفوا ولا مايه بزاف ولا كيما الحليب. رايحة نزيد عليه 2 مغارف نتاع النشاء، معروف النشاء في غلق المسامات، في التبييض، في الوصفات تاع التجميل، ما كانش منها ما يكونش النشاء. النشاء سيد البشرة ولا كما نقولوا التاج المرأة، النشاء في التبييض. هنا يا البنات عندي 2 مغارف نتاع حليب الماعز، حليب الماعز. شوفوا روعة حليب الماعز في هاد المكونات يا البنات. اللي عندها نقولها ديريه، واللي ما عندهاش تقدر تستغناي على الحليب تاع الماعز، ديري مغرف تاع حليب غبرة. ما عندكش حليب الغبرة حبيبتي تقدري تستغناي عليه، ما ديريهش كاع. بصح من الاحسن انا نتمنى تستعملوا حليب الماعز، ما عندكش تقدري تستعملي حليب الغبرة. وهنا خلطتهم ميكسيتو مليح، خلطتهم مع بعض ودرته هنايا في هذه الطاسه باش نحطه فوق النار حتى يثقال، شغل رايحة نخدم كريمة. دوكا مع درت 2 مغارف تاع النشاء و 2 مغارف تاع حليب الماعز، ميكسيتو مع داك اللبان اللي كنت ميكسيتو، خلطته وراح نحطه فوق النار حتى يثقال. هاني رجعت لكم، شوفوا البنات هنايا شفتوا كيفاش تقال، ما خليتوش تقال بزاف، خليتو شوية مايه. شوفوا ثقال راح مع الجمد يدخل في الثلاجة ويبرد، رايح يجمد اكثر. المهم حبوباتي هنايا ها هي وين القوام تاعو، رايحة نفرغو في une boîte تاع زاج. من الاحسن يكون تاع زاج، ما ديروش في البلاستيك يا البنات. الحوايج الطبيعية هذه تكونوا خادمينها على يديكم، من الاحسن ننصحكم ما ديروهاش في la boîte تاع البلاستيك، ديروها في la boîte تاع الزاج، puisque هذه راح نستحفظوا فيه في الثلاجة. كما شفتوا البنات هذا هو السحر، هذه المعجزة. رايحة نابليكي في وجهي، ديري طبقه خفيفة، مش راح تطلصي كاع وجهك، لا غير خفيفة، حاجة خفيفة يا البنات، ورايحه تحسي وجهك يتيبس ويتعسل normal، خاصة دوك اللي ميكساوه puisque العلك. العلك تحسيه يبسلك، وخاصة اللي عندها الزغب في وجهها راح تحسيه راح يطير. ديري طبقه خفيفة يا البنات، غير شوية ومشيها، ماشي كي تروحي تكثري وتلبسي. علاه قلت لك هاد ال quantité رايحة ترفد لك تشد لك بزاف. ديري طبقه خفيفة على وجهك وخليها واحد 5 دقائق 10 دقائق، وروحي اغسلي وجهك بالصابون نتاعك. من الاحسن يكون غسول تاع الوجه. رايحين تلقاو يا البنات واحد النتيجة، واحد الرطوبيه، والبشره كيفاش تحسيها مجبوده ومشدوده. وفي الاخير عليك على ماء الورد. الماء الورد تكوني زعما دايرة فيه واحد الحبيبات نتاع لبان الذكر وخليتيه يتنقع فيه، وتروحي ترشي. كي ديري هاد الكريمة، من الاحسن اذا كان عندك تروحي كي تغسلي وجهك ترشي، ديري رشه من ماء الورد اللي كنتي منقعه فيه اللبان تاع الذكر. واذا ما عندكش تقدري ترطبي بوجهك باي كريمة تكون تاع ترطيب تعتمديها البشرة نتاعك. المهم الفيديو تاعي ان شاء الله هذا هو لنهار اليوم، والكريمه المعجزة تاعي تاع نهار اليوم. ما عليكم غير حبوباتي تجربوها وتخلوا لي رايكم في التعليقات. نحبكم بزاف والى الملتقى.